السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دائما في إطار la déclaration en détail et les cases de sa formule, كنا وصلنا la case numéro 34 وكنا هذيك elle est spécialement pour la marchandise, est-ce qu'il est avec paiement ou sans paiement. غادي ندخلو la case numéro 35 هذه spécialement pour le taux de déchet. La case cette case est servée dans le cas des opérations sur régime économique en douane, يعني فليزاتي les régimes économiques كيكون عندنا ان طو دو ديشي لان ديك لا مارشونديز اللي كتكون دخلت للمغرب غادي تترانسفورما ولا غادي يوقع فيها سوبي ان كومبليمون مان دوفر ولا شي حاجه غتقدر il peut avoir un taux de déchet يعني غيوقع فيها واحد الخساره ماشي الخساره ولكن بحال نقولوا حنايا بون ثوب دخلتيه وخيطتيه قمايج ولا سراول الوغ ما غادي يخرج شي 1000 د الكيلو د الثوب ماشي هي اللي غادي تخرج كامله الوغ اليونا طو ديشي بون s'il y a une décision كنمونسيونيو ديك لو طو ديشي يعني اللي دخلتيه باش فهمتينا في ليكسبور كتكون ديجا عارف ان هذاك لوطو هو اللي كيخصو هذاك لوطو اللي كيخصو يتستعمل ولا كونتيتي اللي خرجت يعني دخلنا مثلا 1000 كيلو ديال الثوب في لي زاتي كنخرجوا مثلا 900 هذا 10% ديال طو ديشي ولا شي حاجه اولا مثلا حتى في لي كيس الا كان عندك اون ديسيزيون ولا شي حاجه مثلا في لي كيس دخلنا مثلا واحد لي كيسون بلاستيك 10000 بحال هادو دخلنا دابا 6080 يقدروا يخسروا لنا واحد العدد منهم كنمونسيونيوها الا كانت عندنا ان ديسيزيون بيان سور ولا شي حاجه. وكاين شي حوايج اللي كيكونوا معروفين كاين طو ديشي اللي هو تاكسابل وكاين طو ديشي اللي نون تاكسابل. الوغ قلنا هذا ça concerne la case numéro 35. غادي ندوزو la case numéro 36 هو le pays d'origine. Cette case est prévue pour le nom et le code du pays d'origine. Pays d'origine. Lorsque la déclaration porte sur un seul article ou plusieurs articles de même origine, cette dernière portée dans ces cases est la même que celle qui est mentionnée dans la case numéro 13. باش نشرحوها شويه هي غادي نشرحوها sur la déclaration. Par exemple هذه اللي عندنا deux articles. هذه déclaration اللي عندنا فيها deux articles. هذه alors عندنا pays d'origine. pays d'origine هو اللي قلنا numéro 36 هذه ياك. الا كنا حنايا عندنا لي زارتيكل كاملين في هاد الديكلاراسيون هادي لوريجين ديالهم اسبان ديكلارينا لو بيي دوريجين هنايا اسبان. الوغ في لي زارتيكل ما كنبقاوش نعاودوهم كيخرجوا اوتوماتيكمون هنايا اسبان وهنايا اسبان كيبقاو يخرجوا اوتوماتيكمون بحال دابا لارتيكل هنايا نيميرو هادي اللي فيها ان سول ارتيكل واخا هي خرجت بيي دوريجين فرانس اوتوماتيكمون حتى في 36 كتخرج فرانس. بار كونتر الا كان عندنا لا ديكلاراسيون فيها بليزيور ارتيكل ولكن في كل ارتيكل عنده بيي دوريجين ديالو ديفيرون عنده بيي دوريجين ديالو ديفيرون. هاد لاكاس كتكون خاويه ما كنعملوش فيها لو بيي دوريجين ولكن à chaque article on mentionne son origine. l'article 1 كنعملوا له مثلا l'article ديالو l'origine ديالو فرانس. l'article 2 كنعملوا l'article ديالو par exemple اسبان. l'article 3 يقدر يكون برازيل يقدر يكون تشينا يقدر يكون لي زيتازوني et ainsi de suite. ديك الساعه كنستغناو على لا كاز نيميرو 13 ما كنعملوش هذا البيي هذا هنايا ما كيظهر لنا والو
كترجع خاوية، ولكن à chaque article on mentionne son origine. مسائل واضحة je crois. Alors, la case numéro 37, déclaration sommaire. La case numéro 37, déclaration sommaire. Déclaration sommaire DS. DS هو المانيفست اللي كنسميوه المانيفست ولا دوكيومون بريسيدون. إلا كانت مثلا ديجا عندك اون ديكلاراسيون وديك الدي اس ديشارجيتيه في ديك الديكلاراسيون، ولكن باقا ما تكملت لوبيراسيون، كنعملو دوكيومون بريسيدون. بحال في لوكا مثلا شي نقولو حنايا غادي تجي كانت بحال دابا مثلا واحد لوبيراسيون كومبيني ولا شي حاجه، وكتمشي الديكلاراسيون الاولانيه كنكونو ديشارجينا فيها المانيفست دي اس ديالنا، ولكن لوبيراسيون باقا ما تكملت، بحال اللي كنا كنعملو في هذا في l'investissement dans le cadre de pêche maritime. كندخلوا اون ديكلاراسيون اللي هي الريجيم 17، ما بقاش هذا الريجيم هذا، ولكن ملي كنجيو نكملوا لوبيراسيون كنديشارجيوها، يعني كتكون هي تقريبا هذيك بحال كاين اون ديكلاراسيون دوفورتور و ديكلاراسيون ديفينيتيف هي دو فيرميتور. الوغ كنكونوا استعملنا الديكلاراسيون سوميير في الديكلاراسيون الاولى، ولكن الدوكيومون الاخراني هذاك الدوكيومون النصف بحال ديك الديكلاراسيون هو اللي كنمونسيونيوه كوم دوكيومون بريسيدونت. يعني هذيك الديكلاراسيون القديمه هي اللي كنمونسيونيوها في لاكاز de document précédent. Cette case comporte le numéro et la date de la déclaration sommaire. La déclaration sommaire هي ديك الديكلاراسيون اللي كتعمل لا كومباني ماريتيم لي فييكول او لو ماتيريال اللي هو مانيفيستي لي مونسيوني مانيفيستي اللي مديكلاري، يعني عنده ديكلاراسيون دو بيي دوريجين او لا البيي اللي ركبت منه لو بيي دو بروفونونس. الوغ اون كا دو شانجمون دو ريجيم، يعني بحال اللي قلنا قبيلاتي كان عندنا ريجيم 17 وعاد كنا كنكملوه بريجيم اخر. اون كا de changement de régime, cette case comporte le numéro de la date, hein, de la déclaration afférente au régime douanier sur lequel se trouvait la marchandise au moment de la demande du changement du régime douanier. شرحناها قبيلتي قبل ما نقراوها. Alors, إلا جينا نشوفوها sur la déclaration هي هاي numéro 37. هادي كنعملو بحال دابا هادي ديكلاراسيون وحده دي اس، كنهضر على ماشي ديكلاراسيون لا دي اس، هي هادي هو النيميرو دو دي اس اللي دخلت به هذا هو النيميرو دي اس، هذا هو النيميرو اللي سجلت لا كومباني ماريتيم بوغ لو مانيفيست ديال هاد الفييكول هذا اللي دخل في هاد الباطو هذا. هو ها النمرة الكونيسمون ديالو، نفس القضية هنايا عاوتاني. هذا اوتر نيميرو دي اس كيكون هنايا. في الحالة اللي كتكون دابا مثلا هاد الديكلاراسيون هادي ديجا دخلت في هاد الريجيم هذا وغادي نبدلو لها ان اوتر ريجيم، كتكون ديكلاراسيون الوغ كنستعملو في هاد لاكاز هادي هي دوكيومون بريسيدونت اللي هي هاد الديكلاراسيون هادي، ولكن هذه ماشي هي لوكا ديالنا حنايا، هذه ديفينيتيف، هذه دخلت هنايا. كنظن المسائل بسيطه ماشي شي حاجه معقده. الوغ قلنا كاز نيميرو 37 هي ديكلاراسيون سوميير ولا دوكيومون بريسيدون. غنمشيو لا كاز نيميرو 38 اوت رونسينمون. هذه لا كاز كنسيرفيوها دائما، هذه هي لا كاز نيميرو 38. الا عندك شي رونسينمون كتزيدها هنايا اولا شي دوموند اولا شي ديسيزيون، بحال دابا كنكتبو هنايا اريتي لو بريزون بيرمي ان ارتيكل، شحال عندنا زعما هاد لي زارتيكل، شحال عندنا لو نومبر دو كولي، او بيان كنقدروا مثلا الا كانت هاد الديكلاراسيون هادي الي سومي ا اون ديسيزيون كنعملو ديسيزيون نيميرو، او بيان نو دوموندون لا ديسبونس دي فورماليتي دو سي سي او سي، ولا مثلا عندنا كنمونسيونيو عندنا هاد لا ديكلاراسيون فيها 5 لي زارتيكل، واحد لارتيكل سون بايمون كنقولوا عندنا ارتيكل نيميرو تيل سون بايمون. الوغ هنايا كتعطي دي رونسينمون اللي ما عندكش فين تكتبهم بشي مطايق كتعملهم هنايا. بارفوا ملي كيكونوا عندك جوج ولا ثلاثه د لي كاميون كتقولها هنايا، كتقول
هاد الديكلاراسيون هادي مثلا عندها لي ديجا كاين 3 ولا 4 لي كونتونير ولا هذا. المهم كتعمل لو نومبر دو كولي شارجي سور 3 و 4 كاميون، يعني باش كنعرفوا على ولا حتى ما بقالناش فين نكتبوا مثلا لي ماتريكول كنقدروا نزيدوهم حتى هما هنايا. او ميم طون هاد لاكاز هادي هي ملي كيكون عندنا ديكلاراسيون افيك بايمون لونغاجمون دامبورطاسيون ديالها ولا لونغاجمون ديكسبورطاسيون لونغاجمون دو شونج، كيخرج لو نيميرو ديالو و لامبيتاسيون ديالو. لامبورطونس هو لامبيتاسيون، بحال هادي لو كاد ليكسبور د لامبور عندنا لامبيتاسيون، وهادي حتى هي في لو كاد د ليكسبور حتى هي عندنا لامبيتاسيون ديالها، لامبيتاسيون دو شونج. هاي هذا اونغاجمون دو شونج، هاو حتى هو بالموني. نكتفي بهذا القدر، وإلى الملتقى إن شاء الله في الفيديو القادم بحول الله، والسلام عليكم ورحمة الله.